مرضى بين عناصر المنتخب الوطني. مجاني، سوداني، رحيمي، تايدر، مهدي مصطفى، فيغولي. كرة تدور بين عناصر المنتخب الوطني بطريقة جيدة لكن بطريقة عرضية. هنا نتفرج في الماتش، نتفرج في الماتش. بالعقب كلشي راه داير. شكون عندك كاع يتفرجوا في البالون. موجودة من هدف ممكن انه يرفع من معنويات. لما شوفوا دخل في منطقة سمحوا لي يا سام، بدي نحط لكم بالو وحتى يربحوا. صاب روحه امام. كم لم يشهر البطاقة الصفراء على اللاعب الذي ارتكب الخطأ على السوداني. كرة خطيرة. S'il vous plaît، خلونا نشوفوا الماتش tranquille. بطريقة عرضية. ايوه. غلام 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 غلام. وسفيان فيغولي في المكان المناسب لاستلام هذه الكرة وتسجيل الهدف الأول. انت ما يجيك من هذا الماتش حتى تقيم متميز بالنسبة للمنتخب الوطني. Bonjour, comme toujours. Ça va? Ça va. Ah, vous allez bien? Bien. Bien dormi? Bien. Eh ben merci. Donnez-moi mon thé. Allez, faites vite, faites vite. Tout à l'heure, je vais parler à votre patron. Parce que l'hôtel ici, il est très accueillant. Ah, il y a le téléphone qui sonne. Allez, donne-moi mon thé. Tiens. Et pourquoi vous ne rajoutez pas un petit peu de menthe? De menthe? Oui. Oui, je peux rajouter. Rajoutez-moi du thé. Hein? De là. Encore, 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 encore. Allez, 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 allez. Allez, au revoir. انا البارحة حنموت، الدم جمد لي في عروقي. تتمسخر تحكي تقول لي انا la tension 14.28 صح سيدي راح يقتلونا. قريب نموت، صليت جوج ركعات على جالهم. بعيد الشر. بصح هذاك l'arbitre هذيك الصفاره هذيك ما فيها louche. ما يرحم والديك ما تفكرنيش في ما خلى لهم اربي، ما خلى لهم بينالتي، ما خلى لهم ركنيه، ما خلى لهم صفرة صفرة صفرة. تاع يلعبوا خويا فرح. Oui بالفور تاع ماشي زعما قلتها لك هذاك العام حنا يغيروا منا، ماشي الحكاية ماهيش واش سوا. سي بلومي. والله غير بلومي. مرحبا بك. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. مرحبا بك مرحبا بك. واش راك السي الخضر؟ كي راك داير؟ لاباس. بطل الجزائر. الله يبارك الله يبارك. قالوا الفندق هنا شباب هذا. ليشان ليشان. على الاخت شاكي الاخت. معليش تفضلي مدام تفضلي. واش راك شوية؟ لاباس على سلامتك. لاباس الحمد لله الحمد لله. بغينا نرتاحوا شوية. الله يسترك سي الخضر. شوف شوف سبحان الله بدلت الموال نبغي صار. والله انا بدلت الموال. الوطنية الرئيس تاعنا. شرفتنا سي الله يبارك الله يبارك. فوتو دقيقة دقيقة. احكم مصر مصر احكم. سيد عمري دقيقة. الله يبارك الله يبارك. وانت الخضر لاباس؟ لاباس والله. على بالك انا الحلم تاعي باش نكون نلعب ال dix، بصح خرجت نلعب ال dix في الماكلة. ايوا دابا مني المغرفه راهي. هاي المغرفه. قلت لك قلت لك. رضوان باش شيكولا وكريم. اي روح. السي الخضر. منصور. باينة باينة. منصور السي الخضر تعبان. دير لنا تصويره خليه يروح. هاي الله يبارك الله يبارك. غير الخضر برك. منصور. الله يبارك راكم منورنا l'hôtel. الله يبارك الله يبارك. صحيت. يلا عطونا واحد chambre راك عارف كيما نرتاح تاع الساعة. شوف السي الخضر تبغي نخوي لك كاع l'hôtel les clients. لا لا بالعكس تكون à l'aise. قالوا لي في الشعب في العائلات الى اخره. donc البحر la plage concentration totale. عندي معلومات عليه تبارك الله. بارك الله فيك. زايد خلاص السي الخضرة وتعبان طلعوا درك يرتاح. Bon عمري. نجيب لك ماشي نعمر يا Déjà غير وجهه هو اللي عندك ودع. الله يبارك، الله يبارك. خفي خفي، جيبي المفتاح. مرحبا بك السي الخضر في l'hôtel تاعنا، مرحبا بك. الله فيك. غادي نعطيك واحد ال chambre suite كبيرة مقابله. بارك الله، بارك الله واحد فيك. الهواء هنا. الله يعيشك، بارك الله. يلا ارجو العلام هاكي. العلام البلاد. ما تنسيش البلاد، يلا. بارك الله فيك سي الخضر. الله فيك. نبغيك سي الخضر. الله يعيشك. الله يسترك. سموني منصور سي الخضر. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. العظيم ها وحده كان زاني يدير الصوالز هنا، والله لا هادي affaire. وحده الصوالز نتاع البلاد باش نشري ال climatiseur، هي نشري داك الفريجيدير. ها الله يقوي لك ليا، الله يقوي لك ليا باش نعيش انا والبليد هي في البلاد. انا كرهت من الطوب. Au suivant. اروح اروح، ادخل ادخل. اعدل روحك، اعدل روحك، هادي ما هي قاعدة هادي. خير ما جابك. الشيخ. يلا خف خف. ديك النهار تلاقيت مع واحد السيد مثلك وقال لي على واحد les affaires. هو جا من افريقيا وقال لي نجي هنا باش ندير les affaires ومعاك، معايا انايا قال لي معاك واحد انت ولا انا؟ معايا انايا. انا قلت بالك. قال لي تشوتشوبو توتشي ولا تشينشينبول، ما فهمت كاع ما. Chicken poulet poulet. سير كتبين، سير كتبين. ماني جيت نقصدك، شو كاش ما دير باش هاد السيد يتعبني ليا. بغيت نحل لك الكتاب ونشوف لك. نعم، هاد السيد مانيش باغي يروح. صافي. نشدها بين يديا. صافي صافي يا وليدي صافي. هاد السيد يا وليدي قبض فيه ب10 يدين و10 رجلين، عندك لا تطلقو. انا نقول لك وها ها انت تشوف، ها الويفي راه يهدر وليدي. ها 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 انت، ها انت قل لي هاد السيد هنا راني نشوفو لابس costume. سبحان الله. ودار واحد الشابو على راسو. لا. نعم. ياه. نعم. ياه. ايوا شوف اسيدي هاد السيد هذا. نعم. لا عندك شي صوالد. نعم. تحت شجرة، تحت حجرة، في الدار، تحت المطرح، بعد ديهم له دروك يا وليدي. هذا غادي توصل معاه بعيد بعيد ان شاء الله. غادي تبني الديار، تشري اللواطه، تزوج ولادك، تفواياجي، تشوف الخيرات معاها وليدي. ايوا راني نقول لك مشي انا، هاني هي تهدر. ها ها وليدي، ها ها صوالت، حط لي صوالت هنا. واش عندي؟ ما تجيبهم ليش ليا، رفدهم وديهم لداك السيد اللي غادي تخدم معاه. هذاك غادي نشوف نقول لك يا وليدي. شوف تلقى الربح معاه ان شاء الله. يلا سير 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 سير، انا رضيت عليك سير. من عناصر المنتخب الوطني السوداني. بالك fort. لا والله ما هبلت ما والو، راني في عقلي والحمد لله. شوفي من اليوم قررت باش ندير ال sport، كما يقول لك العقل السليم في الجسم السليم. زعما حبيتوا لي كيما l'équipe nationale نساها يلطب جنانك. ايوه لان التقدم تاع المسمدة والله ما كاين شايف الماتش. وزيد كي شفتيه البارح قلت له طاب جنانك. والله غير نعاود نشوف الماتش. عطيت البيت والله نسرب. حقيقة والله غير لعبوا كانوا هايلين في ال terrain. شفتي ماما كيفاش؟ عرقوا عليها وجابوا la victoire، لعبوا من قلوبهم. نقولك حاجة بنتي، والله شديت قلبي لا ما يربحوش. لا ماما، كتباينه باللي غادي يربحوا. عندك. يا عمري وليدي كي راه يهبل. يا دراما يا دراما. الابيض والاحمر جاك هايل. اليوم ما يفهموا والو، اليوم سفيان فاغولي، اليوم غير هاك غير هاك غير هاك. اسمع، اروح لهنا اروح لهنا. واش هذاك الصباط اللي لابسو؟ صباط هذا هو اللي غادي يربحنا، هذا هو يماركي وحده، هذا غير هاك. اسمع احمد راه يقارع. اسمع، بالك الطيحه. لا لا. One, two, three, viva l'Algérie. One, two, three, viva l'Algérie. One, two, three, viva l'Algérie. بوقرة. بوقرة، قول لي يا منصور تجيني معنا خويا. لا خويا راك تعقل لي، راك تشوف في هذه la taille هذه تاع الجري، هذه la taille تاع sport هذه خويا. علاه صاحبي مازال لك مانكان ولا مازال لك مانكان؟ صراحة ملي كنت انا نجري الناس تخلع، انا ملي تلعب البالون ما كاينش اللي باين تعرف خوك. باين، لازم sport مليحة منصور. شبيك هذا؟ الله غالب، انا قارع قد ما مرزوق يحاوزني من l'hôtel يقول لي روح تجري، نروح نلبس الباس نروح نجري. ان شاء الله ان شاء الله. لاباس والله الحمد لله. احمد عندي واحد الخبر ليك يهبل. والله خير صح. واحد المفاجاة راهي في l'hôtel. منصور تخلص؟ نخلص. شو تخلص؟ قهوي. قول لي يا منصور خويا، قول خلص قهوي وزيد جو يا سيدي. هيا روح. هيا حبيبي فرحني فرحني، ربي يعيشك فرحني. الخضر باللومي رحنا. منصور وا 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 امن ولا؟ نضرب لك حمزة. نقول لك الخضر باللومي شحم ولحم. عملك منصور واش يفكرني السيد هذا 82 الصغر والفرحه و la Coupe du Monde والاعلام والناس فرحانة. الله اكبر. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. اسمعني قبل ما تروح عنده ما تروحش كيما هكذا الحالة هذه. علاه؟ واش تروح هكاك؟ شوف روح ضرب فيها دوشه وروح عند اللوبي. والله لا نضرب فيها دوشه. قبلها في العرق هذا. انا نروح ندوش منه هو يروح منه. لا لا منصور روح نشوفوا درك. يا احمد يا احمد يا احمد. يا سي بلومي واش نقول لك؟ يا ودي راك نورت لنا الحطه يا سيدي. الله فيك. وراك فكرتنا في 82 يا سيدي. والله العظيم لا شو نسوي هذه؟ سامحني يا سيدي. مرحبا بك. سامحني يا خويا. انت راك واجد. انا منين قال لي منصور باللوميه وهنا. مرحبا بك. بارك الله. الوان الوطني. وهذيك 11 سنة وانا نتمنى نشوفك اخويا عزيز. مرحبا بكم. مرحبا ربي يهنيك اخويا، ربي يهنيك. فرحانين بيه ولا لا؟ بارك الله فيكم. نورت الحياة، نورت الحياة. نشكركم على الاستقبال هذا والله vraiment هذه اول مرة mais ان شاء الله تولي دائما في هذا. ان شاء الله. ان شاء الله. لكم ثاني الشيء اللي درتوه للكرة الجزائرية، الكره العربية مش قليله. صح، واجب وطني هذاك، لازم واجب وطني. كل انسان في الجزائر عنده المهنة تاعو ويدير الواجب تاعو. لازم بلادنا هذه لازم نرفعوها من n'importe quel moyen. ربي يسترك يا ولدي، ربي يسترك يا بلوم يا ربي يسترك. ça fait plaisir والله. غير انا حبيت نسقسيك حاجة. تفضل الحاج تفضل. هذه مازال يعني شوية كيف حتى تعلمت تلعب؟ والله الحاج السؤال الحاج ربي خلق وفرق، كل واحد رجع قرا، رجع طبيب، واحد chirurgien، واحد architecte الى اخره. وكان الرياضة دروك راهي تواتي البلاد، رجع كي السياسة. شوف البرازيل شكون يعرف البالون عرفها. كان الجزائر تبارك الله ب 82 شكون الجزائر كنا دارقين الجيل تاعنا تبارك، خاصة النتيجة اللي درناها ربحنا الالمان برجلينا ماشي بالسلاح. اوروبا خرجوا les Allemands بالسلاح ما طاقوش، حنا برجلينا تبارك الله ولينا معروفين. انت يا بلوم يا ولدي حيلي حيلي بزاف، شوف هكذا وتبعت هكذا. هذيك الحاجة كعرف شي هذيك؟ كنت صغير واحد الانسان كيفك هكا تبارك الله الله يرحمه. المدرب تاعي صغير قال لي ودي راك قصير شويه، روح تدرب ال basket. عطاني راي، فكرة مليحه. رحت لل basket effectivement، إيه، وليت ال basket، شفت كي يلعبوها هذاك في البالون. كي تتعلم تكبر شوية ولات تلعبها. قلت لك حيلي حيلي حيلي. هذاك كي قال لك مهنه. ربي يحفظك، والله غير راني ديق عليها، بوسه نبوسك عليها. هيا هيا. ربي يخليك. ربي يحفظك يا ولدي. انت الحاجة كيما الشيباني تاع الله يرحمه مسكين، دينا دعوه الخير تاع والدينا، ان شاء الله. الجيل تاعنا على كل حال هذا. ربي ينصركم يا ولدي، ربي يستركم كيما سترتوا البلاد ان شاء الله. لا الحمد لله سيدي، الحمد لله. سي الخضر، باغي نسقسيك، معليش؟ تفضل تفضل. كيفاش غيتبان لك محسوب درك لو كان تعاود تشوف الماتش اللي لعبتوه في الثمانينات ضد الالمان وربحنا؟ صح. يعني كيف تبان لك الدعوه؟ هذاك على بالك هذاك la victoire هذيك التاريخ تاع الجزائر، بدينا كتبنا التاريخ تاع كره القدم الجزائري والجزائر بانت. نيشان. لان لماذا؟ علاه كنا نلعبوا بقوه، يعني بدون امكانيات، يعني العلام على البلاد وكل شيء، وربي وفقنا. donc كي تلعب بالقلب هذيك ربي يوفقك، تدافع على الوطن كما تدافع في الحرب، تدافع في الميدان et cetera. وعليها يا خويا بلومي ومجردك. انا الحاجة اللي عجبتني ال deuxième but يا خويا، نقول لك 11 تاع ال passe، 11. هذوك تعرف علاش التسريحات تاع les Allemands، شت قبل نلعبوا نضربوهم سبعه، نهدي لزوجتي البيت الاول، الكلب البيت الثاني، واحد ندي ال train الاول، واحد نلعب costume، واحد هذيك التسريحات شجعتنا وعطاتنا قوه، تبارك الله فزنا عليهم. نقول لك حاجة سي الخضر. oui تفضل. انتم الجماعة تاع 82، انت و l'équipe اللي كان معاك، الجيل تاعنا. خيركم وتاريخكم يبقى القرون، يعني اكدها لك. على كل حال كما قلت لخويا tout à l'heure، هذاك واجب وطني، انسان كل واحد ربي خلقه يدير الواجب تاعو في بلاده. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3. الله يجعل الخير ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ما انا اخويا غلبتو يا شوف شوف، ماشي la victoire تقعد في التاريخ، لا، التاريخ تاع الصح اللي يقعد حنا الفيفا، هذيك la victoire يعني provoquينا la FIFA تغير القانون هذا يقعد في التاريخ. donc les matchs توالا كاع يلعبوا في la même heure، يلعبوا في نفس الوقت، وهذا grâce à l'Algérie. 1 2 3. viva l'Algérie. الله يبارك. يبارك الله يا سيدي. Un jour, dites-moi pas que c'est pas vrai. C'est Baloumi. Oui, enchanté. Très heureux, très heureux. Baloumi en chair et en os. Bien sûr. Le fameux Baloumi. Eh, bon vieux temps, oui. Qui joue les ballons. Ah ouais, bien sûr. Tu prends quelque chose là? Oui, aimablement. Un bon café, s'il vous plaît. Oui, serre-le, serre-le. Ça va par ça? Non, je suis très ravi. Je suis trop ravi. Merci. Je vous jure, je ne trouve pas les mots de quoi parler. Ah oui, c'est gentil, merci. Toute l'Afrique t'aime, mon frère. Absolument, oui. Ma grand-mère t'aime. Ah bien. C'est bon ça. Je suis ravi, mon frère. Regarde, j'ai la chair de poule. Ah, je oui. te jure, mon frère. On a représenté l'Afrique, hein. Ah, ça, je le sais. D'ailleurs, en 81, je me rappelle très bien. Vous avez eu le ballon d'or. Ah ben, c'est vrai, oui, c'est vrai. Oui. Africain en même temps. Hein. Oh, ballon d'or africain. africain, bien sûr. C'est très bon, c'est très bon. Et je n'oublierai jamais, jamais, jamais la fameuse passe talonnade. Bien sûr. Du reste du monde. Bien Il y sûr. avait Zico, il y avait Socrates. Vas-y, raconte-moi, raconte-moi. Bien sûr, il y avait une talonnade Zico, Socrates, Falcao, puis moi j'ai encore une quatrième fois. Oh là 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 là. On a démontré que le jeu algérien est toujours est pareil par rapport aux Brésiliens. Ah oui, et comment avec vous, Baloumi? On a Et représenté comment? l'Afrique, hein, au haut niveau là. Le jour où vous avez joué, moi et ma grand-mère et toute ma tribu, on était en train de danser le Mapouka. Je te jure, mon frère. On était ravis parce qu'il y avait le grand Baloumi qui nous représentait. Absolument. Ah oui. Dites-moi, qu'est-ce que vous venez faire ici? Ben, je suis là, je me repose ici à l'hôtel. Ah, tout à fait, comme moi, comme moi. Fatigué, hein. Tout à fait. Avec votre palmarès, est-ce que vous avez fait, hein? Oui, c'est Il y a de quoi d'être fatigué. Bien sûr, c'est un devoir, hein, national, bien sûr. Dites-moi, monsieur Baloumi. Oui. En dehors du café, est-ce que vous pouvez me payer le resto? Bien sûr, bien sûr. Très aimable à vous. Bien sûr. Allez, on peut- Ici, tu es chez toi. Merci, Voilà. merci. On peut partir? Bien sûr. Hein? Bien sûr. Allez, après vous. Allez. Après vous, monsieur Balloumi. On y va. Ah, j'arrive pas à croire, Balloumi avec nous. Ah. بصح انا ما بها. نقول لك حاجة سي الخضر، والله ماذا بيا تعاوني، انا حاب ندير équipe هنا باش نعقبوا شوية وقت. بارك الله. عاوني في l'entraînement مع المصددين هذو. ان شاء الله، ان شاء الله يرجعوا الصغار، ان شاء الله نصغرهم. انا راني موافق. لازم seulement كعرف 8 تاع الصباح ولا tenue، ان شاء الله y a pas de problème. 8 تاع الصباح ماشي شوية بزاف؟ شوية برد الحال، على بالك سخانه شويه، لازم تربحوا هذاك كعرف ال footing، وماشي ال ballon ballon، لازم تجري تنقص شوية هكا ما تقدر دير des efforts. Numéro 10. ما كاش مشكل، كاين 10، كاين 11، كاين 9. وين نروحوا نترينو؟ يا ودي. نلعب قدام la piscine، مش الملعب، تبارك الله le terrain. ال terrain تاعي سيدي، سبحان الله العظيم. استنى استنى، وفيهم حل هذا؟ لا، فيه ان شاء الله، الا تكل على ربي وخاطر ما كاش كاع مشكل ان شاء الله. سيمانه نعاود. يلا tenue. ما كاش كاع مشكل. نبدا من دروك، نبدا من دروك. شو شو طاووس، شو انا نبدا وما نكملش. الشفوعة. لا شو. شكون انت؟ انا. ما تقوليش. طاووس، انا مقران، انا شو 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 ها ها. اواه، jamais ما نامنكش، مقران تاعي انا درقاز، jamais نحي حوايجو برا ويلبس حوايج تاع الناس. لا لا لا، ده شو طاووس، ده كمقران، أنا من محاربي الصحراء. أبشو أبشو، أرسلان يا ولدي. بديتها في جبهة قبايل، حبيت تكملها في الصحراء. معليش معليش، هيا سيدي علي احكم. بيو بيو. رخل عليه هذو المناقيش، هذو ديو تاع الماء. واش خصهم هادو؟ اسمع، مصباح تجيبها من ورايا، شعرك ما عرف شيء، خلاص زايد مصعب زايد. عندك العقلية، عندك retour d'âge، عندك باقي لهم البالون هذوك. الله يعطيكم الصحة، يعطيكم النشطين الشبيبة تاعنا. منصور، هي هي، راح صابر القندوره. ايوا هادو باقي لهم هادو؟ ها عيشوش. شو الهضرة هذه؟ منصور s'il vous plaît، هذه ماهيش هضره، اسمح لي. شوف شوف، الله يبارك تبارك الله، بانت لك كرشك انت هذه اللي راهي. اسمح لي يا وناس بكري واش قال لك؟ عاند وما تحسدش بزايدنا. انت راك حاسدتني على كرشي انا اللي تعب عليها اللي كان انا. بابا ربي يبارك لك فيها. اسمع اسمع، خليني من هذه الهضرة وكل. واش رايك غدوه نروح حتى انا معاهم؟ والخدمة؟ الخدمة راك انت فيها. واش انا عايش؟ واش انا ندير الشوشه ونقابل ولا؟ منصور خدمتك دبري راسك زيي. Bon هكذا صح ربي، انا يا ما ف remplacer ك نبربر عليك فينا. هي ما تدصرينيش خدمة، هي روحي قبل الفاتح. OK مش مشكل، وانت قهوتي باش تعاود تقيسها. صاي ما نشربش قهوة انا، مبارح خلصت عليك بيتزا. يلا هيا الخدمة دروك. بيتزا هذيك الصبحه. هيا مش مشكل، ما نسهلكش الاخرى تاعك. صح السي الخضر، الله رحتوا اسبوع جيتوا ارانب. حسب ال sport ساهل. لا الله يعطيك الصحة السي الخضر، لو كان تجي كل يوم عندك واش مرزوق. الشهادة الشهادة، ما تنساش الشهادة، شهد شهد، ما تنساش الشهد. هاو منا البيرو سي مرزوق، منا هاو منا، راك تالف. سي بقران، راك خطيت العصا. ما لا ولي القندوره، ولي القندوره السي بقران. ربي معاك، ربي معاك مساكين. Yassine Brahimi, Sofiane Ferrouli sont là. Pour le Pour le moment, le Burkina tient sa qualification 0-0 après 45 minutes prometteuses et maîtrisées du côté burkinabé. L'Algérie devra montrer plus de justesse. C'est peut-être sur coup de pied arrêté que la différence va se faire côté algérien. On rappelle, Karl Medjani avait marqué sur corner lors du match aller. La tête, la déviation, la balle, le but, non, oui, c'est dedans, l'Algérie qui ouvre le score par Majid Bouguerra dans la confusion. Ils ne font pas les Algériens, mais le plus important, c'est de faire qu'ils soient rentrés. 4 minutes de jeu, 1-0 Algérie. هذه انت يا قلت لك ما تجيش لهنا. Salut معمر، حبينا نديرو لك surprise. سلمى. وحشتك ولدي. Oui papa راك انتيك. عجبتك la tenue؟ واه عجبتني. ريح ريح. واش معمر نشوف فيك بدلت الصنعة بصح ولا غير خرجت عليك. هذا الشيء شغلي سمعتي؟ وانتي ما قلتيليش على جيتي، فهميني. جيت باش نقول لك راني رايحة لعرس اختي كيما العادة، حبيت ندير الراي تاع الصبع ديالي. بابا شوفيها. تصورني؟ هيا روح. كريم دير لي une pause مع بابا. خرجت؟ اه خرجت. تشوف كيف خرجت. بابا شوفيها والله غير نكون رابح سعدان. اوه يعطيك الصحة ودي. انت لا بغيتي تروحي روحي، تعرفي الدار ياك، تعرفي الطريق، روحي. انا عندي شغل، عندي entraînement ولدي، غادي نتريني مع اكبر لاعب في الجزائر. يا ربي وهذا الراجل واش بيه؟ رجلك وقيله ضربته الكرة. والله غير عندك الحق يا وليدي، ما كذبتش. الشبيبة ساعة الشبيبة. جيبوها ان شاء الله. اش شابونا وراك رايحين يوم la coupe. هاي الحين قال لك يا شيخ خلينا عقلي يا شيخ شابونا وصلوا. هيا صاي طلعوا صاي صاي. لاباس علينا. لا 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 ايه يا نسا انا بديت نتقلق، ما كنتش مقلقين. يا درا واش داروا السبوعه ديالنا. نقول لكم الصح صح، لو كان غير خلونا رحنا معاهم باش نشوفوا بعينينا. ايه مقرن قلت له نروح معاكم ما بغاش. واش قال لك؟ قال لي ممنوع نروحوا المراوط للستاد، قال لي ممنوع تدخلوا. Ah bon ممنوع المراوات، alors غير يربحوا ماشي كيما موالفين يديروا لنا 5-0. بصح نقول لكم حاجة، l'équipe تاع l'hôtel اللي en face يلعبوا très bien، يعطيهم الصحة. Oui هذيك l'équipe الطير يا محاينك واش بيك؟ واش راكو تهضروا l'équipe تاع l'hôtel en face وما على باليش وشنو؟ على بالكم l'équipe تاعنا صح كانت faible واحد الوقت، بصح شوفي شكون راه معانا l'entraîneur شكون؟ بلومي. بلومي هذا نجيبوا la coupe ونزيدو كلكم نروحوا بعيد، نروحوا نلعبوا مع البرازيل نجيبوا la coupe ان شاء الله. هذا oui ملي جا هذا رانا لاباس علينا ان شاء الله. ان شاء الله. شوف اكو شتوه ان شاء الله يا ربي. بصح انا قلت العابد والله وما تلعبوش نتوما تكونوا فحوله كما هو، والله العظيم لا حلوة لا كازوز لا والو، والله ما يشوفوها ما يشوفوها. Oui عندك الحق، ما يشوفوها، يصدقوا روحهم. L'entraîneur مطرطق. انا وجدت له واحد الباكيطه تاع الخبز فرنسيس ولا المطلع. مش كاع ما تعطيلوش. روحي شوفي لا جا ولا لا لا. الله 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 الله. والله ما يضرب الكاطو، طيح la tension، زين نوكلوه هو الكاطو. طاوس. جايين ماما. فرحانين؟ لا. اما انا زعفانين. لا لا. واش انت حابة تهبلينا دوكا؟ كيفاش شفتيهم؟ شفتهم عيانين. ها هما جاو، الله يجيب الخير. ها هما جاو. الله يجيب الخير. ابو يا اخي، ابو يا اخي. ها عبدو، كيفاش؟ فرحني. خليني نتنفس شوية ونحكي لك كل شيء. ما ربحتوش باينه، ها؟ لا لا لا، ما ربحتوش، راكم جايين. والله جيت كيفكم ما نجيش. ها احمد، واش درت فيها؟ De toute façon على بالي بلي راكم خاسرين. لطيف لطيف لطيف، فلتي سنانك. لا الخضر، قول هضر معاه. واش بكم يا نساء؟ واش بكم هذا الحزن هذا؟ واش بكم؟ ايه بصح يا سي الخضر، رانا شوف فيهم جاو مرمدين. كيف هذاك هما ça y est، الفرحة تاعهم في الملعب خلاص، دوك بقيتوا نتوما 1-0. واش بكم سيدي؟ واش هو الماركة؟ لعب سعيد سفيان. الحق الصيف هذا ناشط، هذا مقلق، وهذا جغيب. Les touristes رايحين جايين، ما فهموش كيفاش تصير، مع منصور ولاو دهشين كي يهضر الفرونسي تحير. خونا مقران رهبل في الشمرة داير كوزينة، مع الطوس زاد همل ديما تكتوكا وروينة. خونا معمر الفنان جاب باش يدخل كاش ما يكتب على الزمن، الحس عليه قوى. هذا خوتي يا لطيف ديما مع الجاوي وبخور، الشمرة يضرب الخفيف، الناس رايحة ليه تزور. عبد مع ولادو في حالة ديما في الهرج ودواس، مع مرتو ديما شقلالة ومرزوق حكمو الوسواس. زعما زعما جاو يحوسو في le voyage de noces، احمد دونا وليد دوسو، زواج هذا précoce يا ربي. رد بالك مع ملاك psychologue de service، منها ما كاين سلاك وتزيد لك توسويس. وزوزو عندها caniche قايمة بيه تقول صغير، l'anniversaire للتفشيش وتعمل له عرس كبير.